اكو مثل شو يقول؟ الما يرضى بالمرض يرضى بالسخونه. فهي العالم هاي من يعني وين تروح؟ لا اكو كهرباء، لا اكو ماي، طرق مقطعه، وانت جاي تشوف هسه كورونا وحجر وهاي، بس هاي العالم من ضيمه جاي تطلع وجاي تشتغل. اي ما تقعد مشكلة. يعني ما عندنا فد خطط انه مثلا هاي الدولة جاي تبني مثلا خطط او فد شيء مثلا لمدة 10 سنوات، ما عندنا مده 5 سنوات، ماكو. الله وكيله كل خدمات ماكو. تخبط وتخبط. با حبيبي، هو العراق كله 18 محافظة. هاي 18 محافظة مقسمة، جنوب الايران والشمال تركيا وامريكا والغربية للسعودية، والطايع بها المواطن البسيط. طايع بها احنا العراقيين الناس الفقراء. ان شاء الله ان شاء الله. حياك الله، اشكرك، الله يعزك ويسلمك. يعني وجهة نظر، كل اللي يطرح الاخ ممكن يعني يمثل عنده قناعة او يمثل عنده وجهة نظر قد تكون صائبة وقد تكون عكس ذلك. فبالتالي اليوم بصراحة الكتل السياسية بمختلف انتماءاتها بمختلف التوجهات هي مسؤولة عن هذا الوضع وجزء من هذه الأزمة بصراحة.